عليكم، مرحبا بكم من جديد على قناه شايشه. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم وصفه ديال الدجاج بطريقه KFC. كيجي رائع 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 وغيعجب الوليدات بدون شك. الا كنتوا اول مره كتزوروا القناه كنقول لكم مرحبا بكم، الف مرحبا. ما تنساوش الضغط على زر الاشتراك مع تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتشجيعاتكم بالتعاليق ديالكم وبارطاج مع الحباب والصحاب على مواقع التواصل الاجتماعي، وفرجه ممتعه. عندنا هنا فخيدات ديال الدجاج على حسب عدد ديال الافراد ديال العائله. انا عندي تقريبا هنا 1 كيلو وربع. الفخيدات كنغسلوهم مزيان بطبيعه الحال. كنحيد لهم هاد العظم التحتاني، حيت ملي كيطيبوه هو اللي كيهرب اللحم على العظم، وكنحاول نفلحهم واحد شويه باش تخلي ليهم الاقامه مزيان. وكان انا عندي تقريبا 1 كيلو ربع. عندي العطريه اللي غادي نرقدو فيها. عندي هنا معلقه صغيره ديال ثومه بودر. عندي هنا معلقه صغيره ديال البصله بودر الا كانوا متوفرين، الا ما كانوش متوفرين نديروا الثومه عاديه. عندي معلقه كبيره ديال التحميره. عندي معلقه صغيره ديال سكينجبير، معلقه صغيره معمره نتاع البزار، راس معلقه صغيره ديال القزبور حبوب مدقوق، والملح حسب الذوق. عندي هنايا واحد 4 كاس ديال الحليب، وعندي معلقه كبيره ديال لاموطارد. ندوزو دابا طريقه التحضير. غادي ندير العطريه ديالي كامله. ندير لاموطارد، ونضيف الحليب. الحليب كيساعدنا باش كيهشش لينا اللحم ديالنا. من بعد ما خلطت العطريه ديالي دابا غنبدا ندوز فيها الدجاج ديالي، وانا كنحاول نخشي هاد الخلطه في دوك تقيبات اللي درت. نحط على جنب حتى ندوزهم، كندوز هاد الفخيطات اللي عندي كاملين اللي دوزتها. ندوز الاخرى تندوزهم كاملين ونعاود نرجع معكم. من بعد ما دوزنا الفخيطات ديالنا كاملين في هذيك الخلطه اللي درنا، دابا غادي نسد عليهم ندخلهم للثلاجه على الاقل مده ديال 3 ديال السوايع باش دوك الفخيطات يتشربوا لينا ديك الخلطه مزيان. سينو الا ما كانش الواحد مزروب نقدروا نبيتوهم حتى ليله في الثلاجه، غيجيو ان شاء الله لذاذ. نرقدوهم واحد 3 ديال السوايع ونعاود نرجع معكم. بعد ما ليكويز ديالنا تشربوا لنا دوك الاقامه مزيان، دابا غادي ندوزو للمرحله الاخرى. غادي نديروهم في شي كسكاس وغادي نفوروهم، ما نقليهمش مباشره. انا هكا كنضمن بانهم غيطيبوا ليا مزيان. بعض الخطرات ملي كنقليوهم مباشره ما كيطيبوش، كيبقى هكاك فيهم الدم وكيطيبوش من الداخل. دابا انا غادي نبخرهم مده ديال 20 حتى 25 دقيقه ونعاود نرجع معكم. من بعد ما كيطيبوا لنا لي كويس ديالنا، ها هما طايبين، العطريه باقا شاده فيهم من الفوق مزيان. غندوزو باش نبانيوهم، من بعد نقليوهم. باش نبانيوهم كنحتاجو هنا عندنا طحين، عندي البيض، عندي العطريه اللي ديجا درت في الدجاج ديالي غنعاود نديرها للطحين. وهنا عندكم الاختيار، يمكننا نديرو لا شابلور، يمكننا نديرو سميده، الطحين فينو، ولا الكونفليكس. الكونفليكس هي اللي شرينا كونفليكس العادي، خصنا نهرمشوه واحد شويه باش يولي بحال هكا. انا لقيت في السوق كونفليكس جاهز لهاد الاكلات. اول مره حتى انا غادي نخدم به. ها هو هذا خاص الا بغينا نبانيو في عود لا شابلور ولا شي حاجه كنديروه هو جاهز، بلا ما نبقى عاد ندقو عاد نفرتو عاد. دابا ندوزو لطريقه التحضير. غادي نضيف العطريه
على الطحين. هاد الوقيته غندير الزيت ديالي طيب ليا تسخن، حيت خاص تكون الزيت سخونه. دونك انا خلطت. دابا غنهز الخيط ندوزو في الطحين هو الاول، دونك غنسوس باش تنزل لي داك البقايا، وندوزو في البيض. عاد لا شابلور ولا الكونفليكس، ولا انا قلت لك هنا عندي الكونفليكس. ونحطوه بشي طبيصل، نخليوه على جنب حتى نكملوا كاع هاد الفخوضه اللي عندنا. نعاود معكم الثانيه. ديما الطحين هو الاول، نسوسوه باش تهبط ليا البقايا، ونعاود في البيض. ندير في الكونفليكس، وهكا غنبقى حتى نكمل كاع الفخيضات اللي عندي على ما تسخن ليا الزيت ديالي مزيان، ونعاود نرجع معكم. من بعد ما كملنا الكميه ديالنا كامله، دابا غندوزو للمرحله ديال القلي. من بعد ما كتسخن لينا الزيت غادي نقصو عليها، ما نخليوهاش مجهده، ونبداو نحطو في الدجاج. ضروري نقصو العافيه باش ما يتحرقش لينا. ونبقاو نقلبو فيه مره. من بعد ما كيتحمروا غادي نهزوهم، نحطوهم فوق شي طابلي باش يستقطروا من الزيت، ولا فوق شي صفايه. غنكمل القلي ديال كاع لي كويس اللي عندي، ونعاود نرجع معكم. الفخيطات ديالنا هما وجدوا كيجيو على هذا الشكل هذا. الاكثر هما انهم كيجيو قرمشين، كيجيو طايبين من الداخل. غنحل معكم وحده باش تشوفوها. طايب من الداخل مزيان، فيه لا دم لا والو، وبالصحه والراحه. نتمنى ان شاء الله الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتجربوها، والى وصفه مقبله بحول الله.